بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم شباب؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. دلوقتي احنا هنكمل باقي التشيست اكزامينيشن، وهنكمل النهارده auscultation of the chest. لما باجي اعمل auscultation للتشيست انا بعمل auscultation للفرونت، auscultation للاكزيلا، واuscultation للباك. بس في 3 حاجات مهمه. اول حاجه الاكزامينر هيقف فين، الحاجه الثانيه البيشنت وضعه ازاي، والحاجه الثالثه الاكسبوجر هيبقى ازاي. الاكزامينر وانا بعمل اوسكالتيشن بيبقى واقف على الرايت سايد بتاع البيد او على الناحيه اليمين بتاعه البيشنت. لما باجي اعمل اكزامينيشن، طب البيشنت وضعه يبقى ازاي؟ هو بينام في السوباين بوزيشن والارمز بتاعته بتبقى سلايتلي ابدكتد، لان انا بحتاج ان اسمع الاكزيلا. الاكسبوجر بعمله من ابتداء من الويست وبطلع ابورد زي ما احنا شايفين في الصوره دي معانا. auscultation of the back، هفحص الباك ازاي؟ البيشنت بيقعد في السيتنج بوزيشن وبيعمل كمان فولدنج للارمز بتاعته across the chest wall، ولو قدر يحط اليديه تبقى موجوده على الاوبزيت شولدر يبقى كويس زي ما احنا شايفين بالوضع ده. طب الاكزامينر مكانه فين؟ هو هيبقى behind البيشنت من ميد لاين بوزيشن. لما بعمل auscultation للتشست في ايتمز بمشي عليها. اول حاجه types of breath sound، intensity of breath sound. كمان بشوف الادفنتيشيوس ساوند او الادد ساوند. يعني ايه ادفنتيشيوس او ادد ساوند؟ هي اصوات طبيعي هي مش موجوده. لو في باثولوجي موجود في اللنج هبتدي او البلوره هبتدي اسمع الاصوات دي. في حاجة كمان اسمها الكوندكتد فويس أو الفويس ساوند أو بيسموها الفوكال ريزونانس. يعني أنا هسأل البيشنت إن يبتدي يتكلم وأنا هسمع الصوت ده بالسماعة. منها البرونكوفوني، حاجة اسمها ويسبرنج بكترولوجي والإيجوفوني. الويسبرنج بكترولوجي والإيجوفوني إحنا هنأجل الكلام عنهم السنة دي، مش هنتكلم عنهم. رقم 5 بشوف حاجة اسمها الديسبنساين وحاجة اسمها السبيشال اوسكالتاتوري تيست، برضو دول أنا بأجلهم لسنة 5. في تكنيك للأوسكالتيشن. أول حاجة بعملها إن أنا ask the patient to take deep breath، بخلي البيشنت ياخد نفس عميق in and out، ياخد نفس ويتخرجه، ياخد نفس ويخرجه. بس هياخده منين؟ هياخده من الماوس. دي لازم أول ما هسمع البيشنت بقول له ان انت هتاخد نفس عميق داخل خارج ومن الماوس. طب بسمع بايه؟ بسمع بالدايفرام بتاع الاستيتوسكوب، والاهم حاجه ان انا اكون حطاها كويس على التشست وول. بعمل اوسكالتيشن للفرونت، اللاترال، التشست وول، وبعمل اوسكالتيشن للباك. ببدا منين؟ ببدا من الايبكس وابتدي اقارن سايد تو سايد، اقارن ناحيه من الناحيه الثانيه. المفروض ان انا ببدا بالهيلثي سايد لو انا عارفاه، لو مش عارفه ممكن ابدا اقارن اليمين بالشمال. مهم ان انا لما اسمع اريا لازم اروح اسمع الاريا اللي زيها بالظبط في الناحيه الثانيه عشان اتاكد اقارن الاثنين ببعض. بسمع اثناء الانسبيريشن والاكسبيريشن اللي موجود. اذا لقيت اي ابنورماليتي موجوده لازم اقول هي موجوده في انهي اريا. يعني هي موجوده في الانفرا رايت انفرا كلافيكولار اريا، موجوده في الليفت ميموري اريا. لازم احدد الابنورماليتي موجوده في انهي اريا بالظبط. بسمع البريث ساوند والانتنسيتي اوف بريث ساوند، وبسمع كمان الادد ساوند. زي ما احنا شايفين ده شفناه طبعا الكلام ده في البالبيشن، وشفناه في البركشن لما كان بيوريني ان انا بقارن الارياز ببعضها ازاي. وانا هعيد على الكلام ده تاني في الاوسكالتيشن بس بعد شويه. هنا زي ما احنا شايفين هو بيسمع اريا بيروح قصادها في الناحيه الثانيه يسمع الاريا اللي قصادها بالظبط. اول حاجه اللي هي التايبس اوف بريث ساوند. البريث ساوند صوت النفس ده بيجي ازاي؟ لما الهواء بيمشي في اللارج اير واي ويعدي على اللارynx بيبتدي يحصل تيربولانس للاير فلو، ان الهواء يبتدي يتدفق، وهو بيتدفق الهواء ده بيطلع اصوات. الاصوات دي بيبقى ليها حاجه تردد عالي هاي فريكونسي، وفي اصوات ليها لو فريكونسي.
الأصوات دي هتعدي على التراكية، هتعدي على البرونكاي. أول ما توصل للألفيولاي هو ربنا خلقها إن عندها القدرة على إنها ترشح الصوت ده، تحجب الهاي فريكوانسي ساوند وتسمح بمرور اللو فريكوانسي ساوند اللي أنا هسمعه على التشست. انواع البريث ساوند اللي انا بسمعها في فيزيكولار، في برونكيال، فيزيكولار ويز بلورونجد اكسبيريشن، في برونكو فيزيكولار والهارش فيزيكولار. انا هتكلم عن اول 3 انواع بس السنه دي. الفيزيكولار بريث ساوند ده انا بسمعه ازاي او هو ايه بالظبط؟ ده هو النورمال الطبيعي، وانا بسمعه على كل اللنج فيلد. اي حته في اللنج هحط السماعه عليها هسمع فيزيكولار بريث ساوند. طيب ده بيحصل ازاي؟ الصوت احنا زي ما قلنا اول ما انا بتنفس بيظهر الصوت على اللارنكس ويبتدي يعدي على التراكيه والبرونكاي، يروح يوصل للالفيولاي ترشح الصوت وتعدي لي اللو فريكوانسي ساوند اللي انا هسمعه على التشست. ايه خصائص الفيزيكولار بريث ساوند؟ ده سوفت يعني ناعم، ليه لو بيتش، كمان بيقولوا هو زي الراستلينج اوف دراي ليفز، زي الهواء لما بيحرك الورق بتاع الشجر، او بيقولوا عليه ان هو بريزي ان كاركتر، يعني عامل زي صوت النسيم بالظبط. في علاقه ما بين الانسبيريشن والاكسبيريشن، ان الاكسبيريشن قصير فبلاقي الريشيو ما بين الانسبيريشن للاكسبيريشن هي 3:1. كمان مفيش جاب موجودة بين الانسبيريشن والاكسبيريشن، لازقين في بعض زي ما احنا شايفين في الصورة اللي معانا دي. احنا دلوقتي هنحاول نسمع صوت الفيزيكولار بريث ساوند، بس خلي بالك ده صوت تسجيل، يعني هو مش زي الصوت اللي انا هسمعه على التشيست بتاع اي شخص نورمال، لان دي حاجة بيبقى خلقها ربنا، فلما هسمع على الانسان الوضع غير صوت التسجيل اللي احنا هنسمعه. طيب هنشوف النوع التاني اللي هو البرونكيال بريث ساوند. ده صوته بيبقى هولو. يعني ايه هولو؟ كأن ان انا جبت انبوبة ونفخت فيها، وده صوته بيبقى لاودر اعلى، وكمان البيتش بتاعته بتبقى هاير اعلى. لما باجي اخد علاقة الانسبيريشن والاكسبيريشن ببعض هما الاتنين قد بعض، في جاب موجودة ما بين الانسبيريشن والاكسبيريشن. البرونكيال بريسنج ده طبيعي اسمعه على اللارنكس والتراكية، ده المكان الطبيعي بتاعه. لو سمعته في اي حتة تانية على التشست وول لا، يبقى ده يعتبر ابنورمال. طيب وبسميه باثولوجيكال، لو انا حطيت على اللنج وسمعته المفروض ان انا ما الاقيهوش، انا بلاقيه بس على اللارنكس والتراكية. إذا سمعته في أي حتة تانية يبقى معنى كده ممكن يكون البيشنت عنده consolidation أو عنده cavity surrounded by consolidation على الأبر border of the pleural effusion. أسمعه في حالات الفايبروزيس لو في collapse with patent bronchus، يعني اللنج collapsed لكن البرونكس مفتوحة عشان تعدي الصوت. طب أنا بسمع البرونكيال بريث ساوند ده ليه؟ ده بسمعه لأن الألفيولاي فقدت قدرتها على الفلتريشن، ما تقدرش، فقدت الفلترنج كاباسيتي بتاعتها، ده هي بتاخد الصوت زي ما هو على اللارنكس تجيبهولي وتسمحهولي على التشست وول. البرونكيال بريث ساوند ده ليه أنواع إن شاء الله ناخدها في سنة 5. يعني أحاول أسمع البرونكيال بريث ساوند. بقى لنا النوع الثالث اللي هو الفيزيكولار ويز بلورونجد اكسبيريشن. هو بيبقى فيزيكولار في الكاركتر بتاعته لكن الاكسبيريشن بتاعه بيبقى طويل، وده بسمعه في الحالات اللي بيبقى فيها اير واي اوبستراكشن، زي العيان اللي عنده كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز زي عيان السي بي دي وعيان البرونكيال ازمه. هو نفس طبيعي فيزيكولار، بس كل الحكايه بسبب الاوبستراكشن الموجود عنده الاكسبيريشن بتاعه بيزيد. intensity of breath sound، أنا بسمع الفرونت زي ما قلنا، وبسمع اللاترال تشيست وول، وبسمع الباك، وببدأ دايما من الإيبكس وأقارن الناحية بالناحية التانية. لما باجي أسمع الفرونت أنا مش بحط السماعة في أي حتة، بحطها في الميد كلافيكولار لاين وابتدي
اقارن سوبرا كلافيكولار اللي هي اريا 1، انفرا كلافيكولار دي اريا 2، ميموري اللي هي عباره عن اريا 3، انفرا ميموري دي اريا 4. الاكزيلا واخده الاريا 5 اللي هي الابر اكزيلا، اللور اكزيلا واخده الاريا 6. برضو في الاكزيلا بسمع في الميد اكزيلاري لاين. لما باجي اشوف الباك بسمع على السوبرا سكابولار اريا اللي هي اريا 1. الانتر سكابولار اريا هنا ما اقدرش اعملها اريا واحده لان دي مسافه طويله والسماعه بتاعتي صغيره، فانا باخد لها 2 اريا اللي هي اريا 2 واريا 3. الانفراسكابولار اريا برضو دي مسافه واسعه جدا، فبتاخد اريا 4 و5 و6 و7. اهم حاجه لما تقارن اريا تروح تقارنها بالاريا اللي قصادها الناحيه الثانيه. النورمال ان انا بلاقيه ايكوال على الناحيتين، اي اريا هسمع اللي قصادها هلاقي الصوت واحد زي بعضيه. ممكن يبقى فيه diminished breath sound على ناحيه، اي ديزيز موجود في ناحيه ممكن يقلل صوت النفس في الناحيه دي، زي امثله مثلا لو في pleural effusion، لو في نيموثوركس، لو حصل فايبروزس، او لو حصل lung collapse. رقم 3 اللي هي الادفنتيشيوس ساوند او اللي بنسميها الادد ساوند. الادد ساوند في من رونكاي، في منها كريبتيشن والبلورال رب. دي اصوات طبيعي ما اسمعهاش. لو اي حد فينا راح يسمع حد اخوه او اخته في البيت او راح يسمع نفسه مش هيلاقي الرونكاي والكريبتيشن والبلورال رب طالما الشخص ده سليم. نبدأ الأول بالرونكاي. الرونكاي دي عبارة عن إيه؟ اللي هي صوت الصفير. دي عبارة عن continuous musical sound due to partial airway obstruction. هي بتحصل ليه؟ الصوت ده اللي بيحصل narrowing للإيرويز، البرونكاي بتبتدي تضيق، فبلاقي الهواء لما بيعدي فيها بيعمل صوت الصفارة اللي بتستمع. ممكن تكون سيبلنت يعني صوتها عالي اللي هي بيبقى ليها هاي بيتش، ودي عاملة زي المفصلة بتاعت الباب لما تزيق، افتحك الباب وهو المفصله بتاعته مش متسلكه هتلاقي تسمع صوت تزييقه وانت بتفتحه وصوت تزييقه وانت بتقفله. في كمان السونورس، وده البيتش بتاعتها بتبقى له صوتها تخين، عامله زي ما يكون واحد بيشخر بس انا بسمع صوت الشخير ده في التشست. ممكن تكون جنرالايزد يعني اسمعها على التشست كله زي البرونكيال ازمه، البرونكايتس، زي عيان السي او بي دي. وممكن تكون لوكالايزد يعني برونكاس لوحدها هي اللي ابتدت تضيق فهتسمعني صفاره واحده، زي في حالات لو في فورم بودي دخل في الايرويز، لو عندي برونكيال كانسر يعني ابتدى يحصل تيومر في البرونكاي، او ابتدى يحصل اللارجد ليمف نود في ليمف نود من بره ابتدت تضغط على البرونكاس فهتبتدي تخنقها وتضيقها فتسمعني صوت الصفاره دي. لو سمعتها اثناء الانسبيريشن اسمها انسبيراتوري، لو سمعتها اثناء الاكسبيريشن اسمها اكسبيراتوري. ممكن اسمعها مونوفونيك يعني كانها صفاره واحده بتون واحد زي في حالات الفيكسد اوبستراكشن، وممكن اسمعها بوليفونيك ان انا هلاقي اصوات مختلفه زي في حالات الجنرالايزد اوبستراكشن. احنا هنحاول نسمع في الاول صوت السيبيلانت وبعدين هنسمع صوت السونورس رونكاي. ده صوت السيبيلانت. وده اللي سمعناه كان صوت السونورس رونكاي. طيب هنشوف الكريبيتيشن او اللي اسمها الكراكلز او الريلز، كلها نفس المسميات. هو حاليا يمكن الاكثر استعمالا هو اسم الكراكلز. دي عباره عن ايه؟ دي interrupted sound يعني زي صوت كليك كده بتحصل ورا بعضها، ودي بتحصل لسببين. يا اما الهواء بيبتدي يمشي في سكريشن، زي لو حد شاف حد وهو بيشرب الجوزة أول ما هيبتدي يشد النفس هتسمع صوت الكركرة بتاعة الجوزة لما الهواء بيعدي خلال المية، تمام؟ وممكن تحصل نتيجة sudden reopening of the previously collapsed alveoli. الالفيولاي بتتقفل تتطبق، لما باجي اخد نفسي فبفتحها، وانا بفتحها بسمع التكتكه دي اللي بتحصل فيها زي في حالات الانترستيشال لونج ديزيز او في حالات الايديوباثيك بالمونري فايبروزيس. عشان كده الكريبيتيشن ممكن تكون ويت نتيجة السكريشن، وممكن تكون دراي اللي هي بتحصل في حالات الانترستيشال لونج ديزيزز.
حسب السايز والنمبر بتاعها بير بريث، يعني في كل نفس انا بشوفهم قد ايه. ممكن اقسمها لفاين زي في حالات الانترستيشال لونج ديزيزز، ممكن تكون ميديوم سايزد زي البرونكايتس، النمونيا، التي بي والبرونكيكتس. ممكن تكون كورس زي في حالات البرونكيكتس، وممكن تبقى بابلينج زي في حالات الادفانسد بالمونري اديما. البابلينج دي انا ممكن اسمعها وانا قاعده جنب العيان من غير ما احط السماعه. كمان ممكن تبقى انسبيراتوري، يعني اسمعها اثناء الانسبيريشن، ممكن تبقى ايرلي او ليت في اخر الانسبيريشن، او بان انسبيراتوري واخده الانسبيريشن كله. ممكن اسمعها باي فيزيك، يعني انسبيراتوري واكسبيراتوري في نفس الوقت. اهم حاجه اخد بالي من الفاين ليت انسبيراتوري كراكلز اللي بيسموها الفيلكرو، دي ممكن تحصل في حالات الانترستيشال لونج ديزيز، ودي صوتها بالظبط بيبقى عامل زي ايه، كانك لما باجي اعمل الفشار بسمع صوت التكتكه بتاعت الفشار وهو بيتعمل ورا بعضها. كمان صوتها لو انا مسكت الشعر وابتديت احك الشعر في بعضه هيسمعني صوت التكتكه دي. دلوقتي احنا هنحاول نسمع صوت الكراكلز. نشوف البلورال رب. ايه البلورال رب؟ هو ده عبارة عن superficial leathery friction sound occurring to and fro during both inspiration and expiration. هو صوت احتكاك حتى بتسمعها على نهاية الانسبيريشن وبداية الاكسبيريشن. اهم حاجه الصوت ده ما يتغيرش بالكحه، لو البيشنت ابتدى يكح هتفضل برضو سامع الصوت زي ما هو. ده بيحصل ليه؟ بيحصل لان البيشنت بيكون عنده دراي بلوريسي، بيحصل انفلاميشن في البلورا. فالبلورا هي اصلا حاجه ناعمه سموث، لما بيبتدوا الباريتال والفيسرال بلورا تبقى انفلام فيبتدوا يحكوا في بعضهم هيعملوا صوت الفريكشن ساوند ده. البيشنت هيقول لك دايما انا عندي بين، لان مع الدراي بلوريسي البيشنت هيشتكي من بين. احط السماعه اسمع صوت البلورال رب. كمان الصوت ده ممكن يزيد مع الديب بريسنج، لما البيشنت يبتدي ياخد نفس عميق، او لو انا ابتديت اضغط بالسماعه هسمع الصوت ده اوضح ما يكون. يبقى هو هيحصل في حالات الدراي بلوريسي، وممكن كمان يظهر معايا امتى حصل دراي بلوريسي، سمعت البلورال رب، ابتدى يتجمع بلورال فلويد، يعني حصل بلورال افيوجن، يختفي البلورال رب لان الميه هتمنع الاثنين بلورا انهم يلمسوا بعض. لما يبتدي يحصل ابسوربشن وريزوليوشن البلورال افيوجن، يعني العيان يتحسن، ممكن يبتدي يظهر مره ثانيه البلورال رب. انا هحاول اعمله الصوت ده، صوت انا عاملاه بالورقه، ان انا ماسكه الورقه وبحاول اخلي الورقه طرفينها يحكوا في بعضهم، هو انا بسمع صوت زي كده بالظبط. الجزء الرابع اللي هنتكلم عنه اللي هو الكوندكتد فويس، او اسمها الفويس ساوند، او اسمها الفوكال ريزونانس. ايا كان المسمى بتاعها، هو البيشنت هيتكلم وانا هسمع صوت الكلام ده على التشست وول. زي بالظبط لما عملنا التكتايل فوكال فريمتس، ان احنا كنا بنخلي البيشنت يقول 4-4 وانا بحس بايدي، هنا هخليه برضو يقول 4-4 بالعربي او يقول 99 بالانجلش وانا هسمع بالسماعه. بس اخد بالي من حاجه، لما بتسمع بالسماعه لازم تقارن كل اريا بالاريا اللي قصادها. فاكرين الارقام اللي حطيناها؟ كل اريا اسمعها، اروح اسمع الاريا اللي قصادها واشوف في اي ابنورماليتي موجوده ولا لا. نورمالي انا بلاقي الناحيتين زي بعض. لو الصوت بتاع الفوكال ريزونانس ده ابتدى يعلى يبقى ده بيسموه برونكوفوني. يبقى لو انا سالت ايه معنى البرونكوفوني، دي معناها انكريز في الفوكال ريزونانس. طب ايه الحاجات اللي تخلي الفوكال ريزونانس يعلى او يبقى عندي برونكوفوني؟ نفس الاسباب اللي بتخلي التي في اف تعلى، زي الكونسوليديشن، زي لو في كافيتي سراوندد باي كونسوليديشن. طب ايه الحاجات اللي تخلي الفوكال ريزونانس يقل، يعني الاقي الصوت ده ضعيف؟ زي نفس الاسباب اللي خلت التي في اف تقل، هي نفس الاسباب. مثال مثلا لو في بلورال افيوجن، لو في عندي نيموثوركس، لو في عندي سبيس اوكيباينج ليشن. باقي من الفويس ساوند او الفوكال ريزونانس حاجه اسمها ويسبرنج بكترولوجي والايجوفوني
وده انا هاجل الحاجات دي لان ده هيتعبنا احنا واحنا في سنه تانية، وهنبتدي نتلخبط كتير في الحاجات دي، فهنأجل الكلام ده لسنه 5. كمان الديسبن ساين والسبيشال اسكالتاتوري تيست كله ده احنا هنخليه لسنه 5. خلي بالك من حاجه مهمه جدا، الاصوات اللي احنا سمعناها دي مش هي بالظبط نفس الصوت اللي انا هسمعه على الانسان، لان الانسان ده ربنا خلقه فهو عامل اصوات موجوده فيه طبيعيه هتبقى مختلفه عن صوت التسجيل اللي احنا بنسمعه ده. برضو هتلاقي حضرتك معاك فولدر موجود فيه بعض الاصوات، لكن برضو خلي بالي ان الصوت على الانسان هيكون اوضح بكتير من الصوت اللي انا بسمعه في التسجيل. الحاجة المهمة اللي عايزة حضراتكم تحاولوا تسمعوها دلوقتي وتخلي ودنك تعتاد عليها، انك انت لازم تسمع الفيزيكولار بريث ساوند. اسمعه ازاي؟ ان انا هستأذن حد من اخواتي في البيت، اذا كان ولد يستأذن اخوه، اذا كانت بنت تستأذن اختها، واسمع بالسماعة للتشيست وول، ده الفيزيكولار بريث ساوند. احط السماعة على التراكية، ده البرونكيال. طب ما حدش وافق ان يخليني اسمعه، فانا اقدر اسمع نفسي، احط السماعه بتاعتي على التراكيه واخد نفسي من بقي واخرجه، ده البرونكيال. احط السماعه على التشيست وول، ده الفيزيكولار. طبعا ده بشرط ان انا اكون سليم، ما عنديش اي مشكله في التشيست. وان شاء الله ربنا يوفقكم، و ثانك يو.